صباح الخير وجمعة طيبة على الجميع. اليوم بسوي لكم مجبوس هامور بس بطريقة ثانية. طريقة شنو مختلفة، إن أنا أقلي السمك الهامور. أنا بهرته البارحة بزار وكركم وفلفل أسود وعصير ليمون. الحين بقلي السمك، مو بلازم إنه يستوي، بس قلاي سريع وبعدين نرجع لكم. قلينا السمك، الحين برويكم شلون نحمس حق المجبوس. مكونات حمزة المجبوس: بصل أحمر عادي، بصل أخضر، فليفلة وأوراق الكاري، وفلفل أخضر حار، وشوية بهارات صحيحة. نحط فيه زيت قلاي السمك، لأن الطعم كله في الزيت قلاي السمك، فيعطي نكهة حلوة. أطحون الكزبرة والشبن والزعتر الفريش، عندي زعتر فريش طحنتهم نحطه على الحمصة. صباح الخير وجمعة طيبة على الجميع. اليوم بسوي لكم مجبوس هامور بس بطريقة ثانية. طريقة شنو مختلفة، إن أنا أقلي السمك الهامور.